Hello، كيفكن؟ Good. Okay، بلشت لكم الفيديو من عشية، راح من الصبح يعني، بس انه الصبح صبح الساعة 3، وحبيت بلش لكم اياه من هالوقت لانه اشتقت لكم وصار لي زمان مش طالع هيك انا وياكم، على طول عم نزل اغاني اغاني، فاليوم حبيت غير، فقلت ببلش لكم اياه من هلا. I love you. بشوفكن بكرة بس تأوعى، ما حنام غير لما بعرف اي ساعة. Okay مهم، يلا بشوفكن، bye. تمام، اجا تاني نهار، فهلا بدي احضر حالي وخلص وبرجع لكم. ماشي، ما طولت لكم بالمقدمة. Okay، نحن هلا بالسيارة، فبدنا نروح نعمل شغلة انا والدبس. Okay، بدنا نروح، عنا شغلة شي 10 دقايق ربع ساعة، ورجعين رايحين المفروض عند ميا. Okay يلا بنشوف. Okay، ما رحنا عند ميا لانه ميا منا هون، طلعت ببعلبك. ف هلا جينا على محل نحنا بدي اعملكم tour فيه، ويلا نمشي. Okay، نحن هلا وصلنا على محل اسمه نادي أمومة، فطالعين نركب بالسفينة أنا ومارون دبس، حاطين أغاني بشعة بتعرف، فيلا تنفرجيكم جو. لو اقول لك اني بحبك الحب شوي عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك، ضمني خليك ويايا. Bye bye guys، هاي بنرجع لكم بعد شوي. Okay guys، هلا خلصنا و زهقت شوي، بس انه رايحين هلا على كافيه نأرجل يعني نعمل حيلا شيء. Okay يلا بنرجع لكم، بس بنصور لكم على الطريق. كافيه بس ما بدي اعلي صوت كثير. ف وهيك اسمه Bread and Beans. بنصح كل حدا يجي على زحلة يجي هون على كافيه. فيلا نطلب، مش حنطلب شيء اصلا، بدي اطلب ارجيلي ومي بس. يلا بنشوف. Will be open, will be open, you'll be there. Will be open, will be open. Okay، نحن هلا طلعنا من ال B&B ورايحين، قصدي وصلنا على المطرح ما في بيوت قديمة وهالقصص، يعني حصور لكم كل شيء. يلا ومنروح. اوعى تضيع، اوعى تضيع مطرح الماشين. تفضل. تعال روح، تعال تعال. جينا على سوق الأرمن وكمان حنفرجيكم كل شي، ما فيني احكي كتير لأ مستحيل. بنت عمتك؟ الفيديو ما حكيت فيه كتير، بس انه حبيت فرجيكم كم محل بزحلة. وهلا ماني مبين انا، وبنهيلكم الفيديو بس تا وصل على البيت. Okay. يلا ما بعرف اذا بعد في شي محل بدي اروح عليه، بس ما المفروض، فبس اوصل نرجع للفيديو. okay جينا هلا لعند سوبر ماركت، حنفوت نشوف شو في، اذا بدنا ناكل شي ما بعرف، بس انه فايتين يلا هلا. King of the road, trailer for sailoring. Trailer for sailoring. Ain't got no. هيدا كان كل الفيديو، وبحبكم كتير، وما تنسوا تعملوا لي subscribe و like وتشيروا لرفقاتكم، وبحبكم كتير. Bye. Trailer for sailoring.